وأما معاوية فصعلوك لا مال له. المال ليس وسخ الدنيا، هو زينة وجمال واستظلال وغير ذلك، والإعمار في الأرض حتى يرتقي الفرد وترتقي الجماعة. ليس حرا طليق اليدين في التصرف في الأموال كيفما يشاء. يبين لنا القرآن لماذا خلق الله سبحانه المال. والبنون زينة الحياة الدنيا. بسم الله. للتمتع بالأموال خصائص في القرآن والسنة، منها متاع متنوع. ورد التمتع بالأموال في القرآن عاما وممثلا بأوجه كثيرة، فهو زينة وجمال واستظلال وغير ذلك من وجوه الانتفاع التي ذكرتها الآيات. أحل لكم صيد البحر وطعامه متاعا لكم وللسيارة، وحرم عليكم صيد البر ما دمتم حرما، واتقوا الله الذي إليه تحشرون. وأيضا يقول: ومن الأنعام حمولة وفرشا كلوا مما رزقكم الله ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. ويقول أيضا: ومما يوقدون عليه في النار ابتغاء حلية أو متاع زبد مثله. ويقول: والأنعام خلقها لكم فيها دفء ومنافع ومنها تأكلون. ويقول: ولكم فيها جمال حين تريحون وحين تسرحون، وتحمل أثقالكم إلى بلد لم تكونوا بالغيه إلا بشق الأنفس إن ربكم لرؤوف رحيم. ويقول أيضا: والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة ويخلق ما لا تعلمون. أيضا المتاع قليل إلى حين. يصف الله تبارك وتعالى المال بأنه متاع مؤقت ومتاع إلى حين، وتكررت عبارة متاعا إلى حين 5 مرات في القرآن، وجاءت بصيغة الفعل الماضي متعناهم مرتين. وقد اختلف المفسرون في تفسير الحين، هل هو الحياة أو القيامة؟ والآية الأولى جاء فيها ذلك متاع الحياة الدنيا. وفي تفسير الطبري الأمرين معا، لأن الإنسان ينتفع بعد مماته أيضا بالأرض، ومن ذلك قبره وانتفاع ذريته، إلى أن يبدل الله الأرض غير الأرض والسماوات. ويستحسن التنبيه هنا أيضا إلى هذه القلة في الأموال، هي مقارنة بما في الآخرة كما صرحت بذلك آية القرآن، ولا يعني ذلك أنها ليست كافية للبشر كل البشر، فما من دابة إلا على الله رزقها. ولكن المشكلة في جهل الإنسان وظلمه، ولهذا لا تتوافق المشكلة الاقتصادية كما قالت بها الرأسمالية، أي مشكلة الندرة الوجودية للموارد مع التصور الإسلامي. ولكن إذا كانت هناك ندرة في الموارد أو الأموال فمرجعها إلى الجهل بأسباب كسب المال وصنع الثروة والظلم في التصرف فيها. أيضا من الاستمتاع متاع عام، أي أنه لكل البشر، فحب الشهوات زينة الله لكل الناس، مؤمنهم وكافرهم، برهم وفاجرهم. ففي آية آل عمران يبين الله سبحانه وتعالى تزيين حب الشهوات، ثم أنه أضاف ذلك إلى الناس وقال للناس عام، فظاهر اللفظ يقتضي أن هذا المعنى حاصل لجميع الناس، والعقل أيضا يدل عليه، لأن كل ما كان لذيذا ونافعا فهو محبوب ومطلوب لذاته. زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا. ويقول الله: المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. وهناك أيضا متاع مقيد بعدم الاعتداء. نص القرآن على هذا القيد العام في الاستمتاع بالطيبات في قوله: يا أيها الذين آمنوا لا تحرموا طيبات ما أحل الله لكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين وكلوا مما رزقكم الله حلالا طيبا واتقوا الله الذي أنتم به مؤمنون. يقول الطبري في معنى الاعتداء: تجاوز المرء ماله إلى ما ليس له في كل شيء. والاعتداء في المال 3 أنواع أساسية: اعتداء ديني محض كتحريم الطيبات وإباحة الخبائث، واعتداد مصلحي كما في قوله: أتأتون بكل ريع آية تعبثون، واعتداء أخلاقي كما في قوله: وتتخذون مصانع لعلكم تخلدون. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد. البنون زينة الحياة